تخيل ببيتكم كاميرا، هاي الكاميرا شافت شيء مرعب او مخيف، انت شنو راح تكون ردة فعلك؟ هل انت راح تظل ببيتك او اشيتها بركضة؟ انها لا رب الكعبة. هلو اساطير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم بفيديو جديد، معاكم ريكس ام ان. شنو رايكم بالاسم؟ اسطوري مو؟ هذا كلام صحيح، نعم. طبعا ريكس باللغة اللاتينية وهو الملك، يعني الملك ام ان. حلو ها؟ اكيد اسطوري. احترف، قول اسطوري، يلا قول اسطوري بالتعليقات. ايش دعوه وعلى شنو؟ المهم هذا الفيديو راح يكون عن رعب، وما اطول عليكم، حط لايك واشترك اذا ما كنت مشترك، ويلا للفيديو. خلونا نشوف اول فيديو. اشر على العربانة. اعوذ بالله، هاي شنو الجن ماشي؟ انطفى القلوب، يعني سلم لي هذا. شوف الزمال راح علي، شوف الزمال. خابر لو شنو الجن راح يخابر؟ والله ما اعتقد صحيح، هذا ذكاء اصطناعي، لو صحيح كان تبخر من الخوف. خلينا نشوف الفيديو اللي وراه. ايش فيه التمثال لابس اصفر تحرك. انا دائما اخاف من دنه. هسه هذا يتحرك وراي، هذا الثاني فيديو ثاني. اي يمه شلون على قبل بنكه. اعوذ بالله، يمه معقول صحيح؟ شنو هاي ورا اللعبة؟ اعوذ بالله. هسه هاي عش تصور؟ يعني ضعيفة لو شنو؟ يعني بين ذاك جني. لو انا كان اخترعت الحائط، اخترعت الحائط، اخترعت. هنشوف فيديو ورا. يقول صاحب الفيديو لقد جلست في فندق ليلة ووجدت مخبأ سري. لقى مخبأ سري بالفندق يا شباب. هنشوف شنو ما شنو. يعني اللي رحت يعني بقدودة، بقدودة. بس المنظر وحده يخوف، انه يدخل جوا. وعندما فتحها وجدت شيء مريب، اكيد راح اشوف شيء مريب. اعوذ بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله. هو شو عنده دخل بقدوده؟ هو نفسه والله ما ادري. احداث حقيقية مخيفة، حدثت اشياء مخيفة تحدث. اعوذ بالله، وين راح؟ وين اختفى؟ معقول هذا ذكاء اصطناعي؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بس لا يطلع من هنا. هاي شوف الفيديو اللي وراه. كاميرات المراقبة ترصد لحظات داخل الثلاجة موت. خطية هذا الميت تذكر جدة عافلة ورث. يمه هاي خطية جمدت. في أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لا اله الا يا لا عسى جني اقدر بطانية واخلي بيها تراب واشيلها من فوق بخيط. شنو هالخرافات هاي؟ اساس مغامرات كلها كذب اقسم بالله. بسم الله العلي العظيم. بسم الله لا اله الا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. طاب بهيكل بصفكم، بصف بيتكم هو. خلينا نشوف الفيديو اللي وراه. Leave. شنو؟ Stop. يقول منو؟ You gotta يقول go. متوقف. اعوذ بالله. وانت ايش عندك تصور بيها؟ ايش عندك؟ ايش عندك؟ What? لو حتى انا اصلا مقفول الباب اخترق الحائط. اي والله. يقول توقف. اعوذ بالله. وهذا مكيف يصور بيها، حسباله محتوى. والله راح اسوي بيك محتوى. Charlie, come on. هذا تشارلي خطية. I don't even know how to explain what I'm seeing. الكلب خوفني، خرب عنه. Holy hell. أعوذ بالله. يا معود أحمد دينك، شوف لك شيء. ها. هسه طببها شوفها شو تريد. جوز جيرانكم، جوز هاي بنية خطية يعني مضيعة، بس هاي جني والله تختفي، قاعدة تختفي. معقول هذا صحيح؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتح الباب. شافت كلب، إيه، انهزم، خافت كلب والله. أعوذ بالله. هو يصور بيها. خلينا نشوف الفيديو اللي وراه، اكيد راح يصير شيء هنا. هسه مو وقتك، مو وقتك هسه. ايش عندك يا يما؟ شلون تشتغل؟ والله اذا طلع مليار ما اشتغل. أعوذ بالله. ها حبيبي، شنو؟ يمكن تذكر جدة عافلة ورث. يلا مسامحيك، مسامحيك. لقطات صورتها الكاميرا عن ظاهرة المرايا الغامضة والمخيفة. على ما اعتقد انه راح تضحك عليها اللي بالمراية. هي راح تلتفت بس اللي بالمراية تضحك عليها. اعوذ بالله. مثل ما قلت لكم، انا شايف هذا الفيديو بس قديم كلش. اعوذ بالله. أعوذ بالله، هذا إنسان لو وحش؟ ما انهزم، ايش عندك تضحك عليه؟ يلا تفضل حبيبي، شو تريد؟ ثول في جني جربة هذا. لهنا وانتهى الفيديو. صدق يعني هذا الفيديو قصير بس هذا تسليكي، وان شاء الله نبدأ بالسلسلة الجديدة، وهي سلسلة اسمها تهي بهي، وهي مخصصة فقط للانتقاد. اذا تريدون اسوي لكم سلسلة اسمها قلبي وقع بجيبي، وهي بس سلسلة لأفلام الرعب واللقطات المرعبة. ولهنا انتهى الفيديو، وان شاء الله عجبكم. وقبل لا ننهي الفيديو حط like واشترك اذا ما كنت مشترك، وفي امان الله.